السلام عليكم اعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا على خير. اذا كما شفنا في الفيديو السابق شفنا امتحان وطني 2014 الدوره العاديه. دابا نشوفوا الدوره الاستدراكيه. في الدوره العاديه كنا شفنا الوضع النسبي بين فلك ومستوى، اما في الدوره الاستدراكيه الوضع النسبي بين فلك ومستقيم. اذا جوج تمارين ضبطهم مزيان صافي اي امتحان غيجيك ساهل. اذا نبداو على بركه الله. اذا غنشوفوا دابا امتحان وطني 2014 الدوره الاستدراكيه، الوضع النسبي بين فلك ومستقيم. Traduction, l'examen national 2014, session de rattrapage. On va voir la position relative entre une sphère et une droite. إذا التمرين هو هذا. نعتبر في الفضاء المنسوب إلى معلم متعامد منظم مباشر أو إي جي كا. النقطة أ، إذا ديما نحط المعطيات قدام. عندي واحد النقطة أ، الإحداثيات ديالها قلنا الإحداثيات نديروهم فيرتيكال، هي 0 0 1. مزيان. عندي واحد النقطة أ، المعطى الأول. زيد هو المستوى بي، إذا عندي واحد المستوى بي ها هو. إذا أي مستوى عنده معادلة ديكارتية، ها المعادلة الديكارتية ديالو اللي هي جوج إكس زائد إكغيك ناقص جوج زد ناقص 7 تساوي صفر. وأنا قلت لك بأن أي معادلة ديكارتية ديال أي مستوى كتكتب على شكل أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي كتساوي صفر. إذا هي على هذا الشكل. ألوغ ولكن نقدر نجبد منه المنظمية. ألوغ ضروري غنحتاج هاد المنظمية. شنو المنظمية ديال بي؟ ها هي. اذا المنظميه اللي مضروب في اكس هو الافصول جوج، واللي مضروب في اكغيك هو الارتوب واحد، واللي مضروب في زد هو الانسوب ناقص جوج. هذه راها منظميه على المستوى بي، راه غنحتاجها ضروري. ها المعطى الثاني. زيد والفلكه اس، عطيتك عاوتاني واحد الفلكه اس ها هي. مركزها شنو؟ مركزها هو اوميغا. اذا شنو من الاحداثيات؟ صفر 3 ناقص جوج وشعاعها ار كيساوي 3. اذا هادشي اللي في المعطيات. اعطيتك اسيدي واحد النقطه، وعطيتك معادله ديال المستوى، وعطيتك فلكه. اذا الامور واضحه جدا باش دابا يمكن لي نبدا التمرين. إذا ندير traduction. On considère dans un espace rapporté à un repère autonomie direct اللي هي OIGK le point A اللي هي 001 et le plan P d'équation de x plus y moins 2z moins 7 est égal 0. Et la sphère S d'un centre oméga اللي هي 0,3 moins 2 et son rayon اللي هو R est égal 3. مزيان. إذا دابا نبداو. السؤال الأول يقول، يلا ونتابع دابا مزيان. لنبين السؤال الف، لنبين ان هاد اكس كتساوي جوج تي وايكغيك كتساوي تي وزد كتساوي واحد ناقص جوج تي هي تمثيل بارامتر المستقيم دلتا المار مناش من اول عمودي على بي. ها انت نديرو الشكل باش ما تدوخش. ها انت نديرو واحد لو بلون، ها هو لو بلون بي، ها هو هذا لو بلون بي. مزيان. قال لك بغا تمثيل بارامتر ديال واحد المستقيم دلتا، ها هو المستقيم دلتا، ها هو شتي منين كيمر قال لك من واحد النقطة اللي هي شنو من الإحداث ديال صفر صفر واحد وعمودي على بي. عمودي على بي. مزيان. الو انا ملي كنبغي نحدد معادلة تمثيل بارامتر ديال اي مستقيم، اش قلت لكم خاصنا في الدرس؟ خاصني نقطة ومتجهة موجهة. شنو هي النقطة؟ كيمر من هذا هو المستقيم دي كيمر من النقطة. واش خاصني متجهة موجهة. بما ان الدي عمودي على بي، عمودي اذا بي واش عنده المنظميه؟ ها هو بي، ها المنظميه شتي، ها المنظميه ديال بي. مزيان. شنو هي المنظميه؟ هي ان. شنو الاحداث ديال ان؟ جوج واحد ناقص جوج. بما ان ان موازيه للدي الوغ فهي موجهه له. الوغ دابا انا لقيت المعطيات المهمه. اذا كي غنجاوب؟ لدينا، اسمعني مزيان، دي يمر من صفر صفر واحد و ان اللي هي جوج واحد ناقص جوج موجهة له. إلا بغيتي دير التعليل علاش؟ لأن هاد التعليل علاش؟ لأن دي عمودي على المستوى بي. إذا المنظمية على بي فهي موجهة للمستقيم دي. إذا هذا للتوضيح، وراه ما خصك تكتب هذا.
إذا la traduction on a D passant par le point A اللي هي 001 et admis n comme un vecteur directeur اللي هي 2 1 et moins 2 car la droite D est perpendiculaire à le plan P. Alors le vecteur normal du plan P est un vecteur directeur de la droite D. إذا الأمور واضحة جدا. إذا من لقيت أنا النقطة والمتجهة الموجهة، إذا غنبدا التمثيل بارامتري صح حتى في الدرس. إذا غنقولوا لتكن ام إحداثية ديالها إكس إكغيك زد تنتمي إلى المستقيم دي بحيث قلنا منين كيمر من أ، إذا بحيث أ ام كتساوي تي فوا ان، ونديرو الإحداثيات. شنو هي أ ام؟ هي إكس ناقص إكس أ، و إكغيك ناقص إكغيك أ، و زد ناقص زد أ. إلا دينا من الطرف الآخر يعني تساوي إكس أ إكغيك أ زد أ زائد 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 ان في تي. شنو هو ان؟ هي جوج واحد ناقص جوج. إلا ضربنا في تي يعني جوج تي واحد تي ناقص جوج تي. الوغ الافصول ارتب انصب وطبقهم هنا، يعني زائد جوج تي زائد واحد تي يعني تي زائد في ناقص جوج تي يعني ناقص اش جوج تي. وشنو من الاحداث ديال اكس ديال ا؟ صفر صفر واحد. الوغ هذا صفر وهذا صفر وهذا واحد. يلا ودير التعويض. اذا النتيجه النهائيه اكس تساوي صفر زائد جوج تي يعني هي جوج تي، اكس تساوي صفر زائد تي يعني هي تي، وزد كتساوي اكس زائد هي واحد، واحد زائد ناقص جوج تي يعني تبقى واحد ناقص جوج تي بحيث تي تنتمي الى اذا هذا هو الجواب. جاوبتي بهذه الطريقه غادي يحسب لك النقطه، ما جاوبتيش بهذه الطريقه ما غاديش يحسب لك النقطه. ايوا انتبه كيفاش كنجاوب، ركز مزيان. اذا ندوزو للسؤال الموالي. السؤال الموالي طلبت منك انك تتحقق من ان اش هي نقطه تقاطع ديال تقاطع المستوى بي والمستقيم دلتا. اذا سهل هذه. اذا لنتحقق أن اش اللي هي جوج واحد ناقص واحد هي نقطة ياك. إذا كلشي نقطة اش؟ نقطة تقاطع ديال المستوى بي والمستقيم. اش المستقيم؟ اللي هو دلتا. On vérifie que le point H, les coordonnées d'IA 2, 1, moins 1, et l'intersection de DLH, de plan P et la droite delta. Alors, اجينا تقاطع بين ماذا؟ بي ودلتا. اذا غندير نظمه صافي فقط. هاد النظمه اش غندير فيها؟ دلتا باش معرف باش معرف بتمثيل بارامتري. اذا عفوا قبيله راه ماشي مستقيم ديرها دلتا. اذا هنا راه مستقيم ماشي، لان دلتا هنا هذا مستقيم دلتا. هكاك باش الامور تكون واضحه. هكاك هنا دلتا. اذا هذا هو المستقيم دلتا عنده تمثيل بارامتري. الو مستقيم دلتا ها هو عنده تمثيل بارامتري. شنو تمثيل بارامتري ديال المستقيم دلتا؟ هو هذا. الو اكس كتساوي جوج تي، ايكغيك كتساوي تي، وزد كتساوي واحد ناقص جوج تي. مزيان. وهذا المستوى بي معرف باش بمعادله ديكارتيه. الو عندي بي ها هو معرف بمعادله ديكارتيه. الو هي جوج اكس زائد ايكغيك ناقص جوج زد ناقص 7 تساوي صفر. اذا لنحل النظمه. اذا لا حليتي هذه النظمه راه غتلقى هي هذه النقطه اش. كيفاش غنحلوا هذه النظمه؟ يعني تبع معايا. غادي نعوضوا اكس وايكغيك وزد في هذه المعادله ديال الديكارتي ديال المستوى. اش غتولي؟ جوج عامل اكس هي جوج تي زائد ايكغيك زائد تي ناقص جوج في زد هي واحد ناقص جوج تي ناقص 7 تساوي صفر. الوغ نديرو النشر. جوج جوج تي يعني 4 تي زائد تي ناقص جوج ناقص زائد 4 تي ناقص 7 تساوي صفر.
إذا الأمور واضحة. ألوغ 4 تي وزدتي على تي وزدتي على 4 تي شحال؟ يعني هي 9 تي ناقص 2 ناقص 7 هي ناقص 9 تساوي صفر. ألوغ 9 تي شحال كتساوي؟ 9 يعني تي شحال كتساوي؟ 9 على 9 يعني تي شحال كتساوي؟ 1. أنا لقيت دابا تي ونعوضهم هنا، عوض تي هنا وهنا وهنا. يلا اش غادي نلقى؟ اذا غنلقى بان اكس اش كتساوي، ايكغيك اش كتساوي، زد اش كتساوي. يلا شحال تي قلنا؟ واحد. جوج في واحد جوج. الو اكس كتساوي جوج، ايكغيك تي كتساوي واحد، تي واحد يعني ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، واللي هي إحداثيات ديال النقطة جوج واحد ناقص واحد. ومنه اش اللي هي جوج واحد ناقص واحد هي نقطة تقاطع ديالاش المستوى بي والمستقيم دلتا. Alors, d'où le point H est l'intersection d'un plan P et la droite delta. إذا الأمور دابا مزيانة. إذا نمر إلى السؤال الموالي. إذا السؤال الموالي يقول قال لك بين جوج ألف، بين أن أوميغا أ جداء متجهة يو هي 3 عامل إي زائد جوج جي زائد جوج ك. إذا هذه سهلة. مزيان ماشي شرحناه شي مرة ماشي جوج واخا. إذا جوج ألف on montre que le produit vectoriel ديال oméga A produit U est égal à 3 facteurs de I plus de G plus de K tel que U est 2I plus G moins 2K. يلا تبع معايا مزيان دابا هنايا. أول شيء إحداث ديال المنتجع U ها هي عندي. اذا باش نجاوب على السؤال جوج الف الوغ او خصنا نرجعها بالاحداثيات. الوغ شنو هما لي كوردوني ديال او؟ اللي مضروب في اي هو الافصول، اللي مضروب في جي هو الارتوب، اللي مضروب في كا هو الانسوب. يعني جوج واحد ناقص جوج. مزيان. ولكن اوميغا ا ما عنديش، الوغ خصني نحدد اوميغا ا. وباش نحدد اوميغا ا لي فورمول اكس ا ايغريك ا زد ا موان x oméga, y oméga, z oméga. Équivalent que oméga A, c'est les coordonnées ديال A. A صفر صفر واحد ناقص اوميغا. فين هما لي كوردوني ديال اوميغا؟ صفر ثلاثة وناقص جوج، مع ناقص يعني زائد جوج. ايكيفالون كو اوميغا ا. يلا دابا شنو هما الاحداثيات؟ صفر ناقص صفر صفر، صفر ناقص ثلاثة ناقص ثلاثة، واحد زائد جوج يعني ثلاثة. أنا حددت دابا أوميغا أ. إيوا دابا نقدر نبين هادي. يلا وركز معايا. أوميغا أ جداء متجه يو تساوي محددة. هنا أوميغا أ وهنا يو، هنا إي وجي أو كا. مزيان. لي كوردوني ديال أوميغا أ صفر ناقص ثلاثة ثلاثة. شوف خطأ بسيط راه ما تبقاش تجاوب باش نكونوا منا كلير، يعني حدي مع الإشارات. إذا لي كوردوني ديال أو هي جوج واحد وناقص جوج. كيفاش كنحسبوا هادي؟ كنا كنديروا محددة في إي ناقص محددة في جي زائد محددة في كا. ألوغ إلا بغينا إي حيدو إي اش غتبقى؟ ناقص ثلاثة واحد ثلاثة ناقص جوج حيدو الجي صفر جوج ثلاثة ناقص جوج حيد كا صفر جوج ناقص ثلاثة وواحد تساوي، وهادشي راه شرحتو في الفيديو. الوغ فاش في اي ناقص فاش في جي زائد فاش في كا. اش كنديرو الوسط بيناتهم؟ ناقص. يلا واش دابا كي غنحسب؟ ناقص ثلاثة في ناقص جوج ستة، ثلاثة في واحد ثلاثة، صفر في ناقص جوج صفر، ثلاثة في جوج ستة، صفر في واحد صفر، ناقص ثلاثة في جوج ناقص ستة مع ناقص زائد ستة. يلا حيد أقواس. ستة ناقص ثلاثة يعني ثلاثة إي ناقص ناقص ستة مع ناقص زائد ستة جي. مزيان. زائد صفر زائد ستة يعني ستة في كا
نقدر نعمل بثلاثة. اش غتبقى؟ هي اي زائد جوج جي زائد جوج في ك. ونتمنى ان هذه هي النتيجة المطلوبة. الوغ نأطر الجواب ديالي. اذا اوميغا ا جداء متجه اي راه هي 3 عامل ل اي زائد جوج جي زائد جوج في ك. ما كاين حتى شي اشكال لحد الان. مزيان. السؤال الموالي قال لك بين ان مسافه اوميغا على المستقيم دلتا تساوي 3. وشرحت هذا الشيء مزيان في الفيديو. كي قلت لكم راه اللي ما شافش الفيديو راه ما يمكنش يجاوب على الامتحان. الوغ جوج باء. هانت قال لك هذا هو المستقيم دلتا. قال لك بغى مسافة أوميغا. ها هي مسافة أوميغا عن هذا المستقيم. يعني من هنا لهنا شنو المسافة باش كنرمزو لها؟ دي. دي ديال أوميغا عن المستقيم دلتا. مزيان. إذا باش نحدد هذه اش خاصنا لي كوردوني ديال أوميغا. لي كوردوني ديال أوميغا عندي ولا ما عنديش؟ نعم ها هما 0 و3 وناقص جوج. واش خاصنا؟ النقطة تنتمي إلى دلتا. شنو هو النقطة اللي تنتمي إلى مستقيم دلتا؟ ركز معايا. قال لك بين أن مسافة نقطة أوميغا عن مستقيم دلتا تساوي 3. إذا هانت دلتا من كيمر؟ من أ. إذا عندي واحد النقطة اللي هي أ. شنو الإحداث ديال أ؟ 0 0 1. الوغ شنو هي العلاقة اللي غنوظف؟ شرحتها في الدرس. إذا دي أوميغا عن المستقيم دلتا تساوي، قلنا كنديرو المنظم ديالاش؟ اوميغا ا. ها هي جداء متجهي ديالاش؟ ديال او. حيت هذا المستقيم هذا المستقيم دلتا راه عنده موجهه. شنو الموجهه ديالو؟ الموجهه ديالو هي او. مزيان. اذا الامور واضحه. كتشي اللي كاين. واخا على المنظم ديالاش؟ ديال او. الوغ دابا يكفي انني نحسب المنظم ديال هادي والمنظم ديال هادي ونلقى دي. غنلقاها شحال كتساوي؟ 3. يلا نبداو بالمنظم. هذيك ديجا حسبناها. اذا لدينا، ركز، لدينا اوميغا ا جداء متجه او شحال كتساوي؟ نديرو نخليو بالنشر. شحال تبقى؟ هي 3 اي زيد زائد 6 جي زيد زائد 6 في ك. الوغ شنو هي المنظم دابا ديال اوميغا ا جداء متجه اي؟ الوغ المنظم راه هو الجذر ديالاش؟ 3 او كاري زائد 6 او كاري زائد 6 او كاري اللي هي الجذر ديالاش؟ 3 او كاري 9. يعني 9 زائد 36 زائد 36 تساوي. اذا ما عنديش كالكيلاتريس. خاصنا كالكيلاتريس. 36 زائد 36 هي 72 زدت عليها 9 هي 81. يعني الجذر ديال 81 اللي هي 9. ها هو 9 زيد. ولدينا عاوتاني المقام هاد متجهة او. ها هي شتيها؟ زيد هاد متجهة او شنو هي؟ هي جوج اي زائد جي ناقص جوج في كا. الوغ شنو هي دابا المنظم ديال او؟ المنظم ديما ندير الجذر. الجذر اللي مضروب في اي او كاري يعني جوج او كاري زائد واحد او كاري زائد ناقص جوج او كاري اللي هي جذر جوج او كاري 4 زائد واحد 5 زائد 4 9. يعني الجذر ديال 9 اللي هي 3. يلا وعوض هادي وهادي. اذا دي ديال اوميغا عن المستقيم دلتا تساوي 9 على 3 اللي هي 3. ها هي شتيها. وبالتالي الدي ديال اوميغا عن المستقيم دلتا تساوي 3. اذا الامور واضحه جدا. بما ان الدي كتساوي 3 ياك. اذا نرجع للوضع النسبي. الدي كتساوي 3 والشعاع ديال الفلكه شحال كيساوي؟ حتى هو 3. اذا المستقيم كي غيكون مستقيم دي؟ غيكون مماس للفلكه اس. اذا هو السؤال جيم يستنتج ان المستقيم دلتا مماس للفلكه اس. اذا الامور سهله هادشي. يلا تبع معايا كي غنتعامل مع هذا السؤال. اذا استنتاج. اذا جيم لنستنتج ان المستقيم دلتا مماس
للفلكة S. On déduire que la droite delta est tangente à la sphère S. إذا منين نقول لك الوضع النسبي ديما بدا لدينا دي ديال أوميغا عن المستقيم دلتا شحال كتساوي 3 وشوية ديال الفلكة شحال كيساوي 3. إذا دي ديال أوميغا عن المستقيم دلتا كتساوي R، وبالتالي ومنه المستقيم دلتا مماس للفلكة اس في واحد النقطة سماه هو اش، يعني في نقطة سماها اش. اذا غنطلب منك تحدد لي اش. هلا رجعتي للدرس واش قلت لك باش تحدد اش؟ تمثيل بارامتري مع المعادلة الديكارتية ديال اش؟ ديال الفلكة. راه وضع النسبي بين مستوى بين فلكة ومستقيم. راه هادشي كلشي عندك في الدرس. اذا دابا لنحدد اش، هاي لنتحقق ان اش هي نقطه تماس ديال دلتا والفلكه اس. هنا عندي دو ميثود، سواء غنحلوا هاد النظمه اللي هي هادشي اللي غندير دابا، سواء راه اش راه ديجا قلنا بان اش هي نقطه التقاطع ديال اش؟ ديال بي والمستقيم دلتا، يعني ان اش تنتمي الى دلتا. مزيان، الا كانت اش تنتمي الى دلتا وتنتمي الى اس فهي نقطه تماس. اذا عندك جوج اختيارات، يا اما غنقول ليه لدينا اش هي نقطه التقاطع بين ماذا؟ بي والمستقيم دلتا. اذا اش تنتمي الى مستقيم دلتا، هذه من جهه. او حيت خاصنا دابا انا بينت انها تنتمي الى دلتا، خاصني نبين انها تنتمي الى الفلكه اس. باش نبين بانها تنتمي الى الفلكه اس خاصني نحسب اوميغا اش، خاصني نلقاها كتساوي ار. الا لقيتها كتساوي ار الوغ اش تنتمي الى الفلكه اس. بما انها تنتمي الى الفلكه اس وتنتمي الى مستقيم دلتا فهي اش هي نقطه تماس. هذه من الطريقه، هذه شويه غتجيكم صعيبه، ولكن الطريقه اللي قلت لكم انا في الدرس اش كنديروا؟ كنحلوا نظمه. هاد النظمه ها انت شوف، لتحديد اش نحل النظمه، ولكن هاد النظمه اش غندير فيها؟ تمثيل بارامتر ديال مستقيم دلتا. ها هو فينا هو هذا. الو اكس اش كتساوي؟ جوج تي. ايكغيك اش كتساوي؟ تي. وزد اش كتساوي؟ واحد ناقص جوج تي. مزيان، وكندير معادله ديال الفلكه اس. والفلكه راه شرحتها في الدرس اللي غناخذ بالضبط اللي على هذا الشكل. الوغ شنو هو المركز؟ 0 3 ناقص جوج. اذا اكس ناقص 0 او كاري زائد ايكغيك ناقص 3 او كاري زائد زد ناقص مع ناقص جوج يعني زائد جوج او كاري كتساوي الشوع شحال؟ 3 او كاري. هذه هي النظمه اللي غادي نحل. ملي غادي نحل هذه النظمه غنلقى احداثيات ديال اش، غنلقى النقطه اش. يلا دابا تبع معايا مزيان. باش نحل النظمه كنعوض اكس و ايكغيك و زد في هاد المعادله ديكارتي ديال الفلكه. اذا اش غتولي؟ يلا شحال اكس؟ جوج تي، يعني جوج تي ناقص صفر هي جوج تي او كاري زائد ايكغيك شحال؟ تي، يعني تي ناقص 3 او كاري زائد زد شحال؟ واحد ناقص جوج تي. واحد هادي واحد ناقص جوج تي وزدتي عليها جوج، الوغ واحد زائد جوج 3 ناقص جوج تي الكل او كاري. عاد باش كتساوي شحال؟ 3 او كاري اللي هي 9. يلا ودابا نديرو النشر. شحال جوج تي او كاري؟ يعني هي 4 تي او كاري. مزيان، هذه متطابقة هامة. تي او كاري ناقص 6 تي زائد 9. مزيان، هذه تي متطابقة هامة زائد 9 ناقص 12 تي زائد 4 تي او كاري. مزيان، شحال كتساوي؟ كتساوي 9. نجيبو الطرف الاخر ناقص 9 تساوي 0. انا حيت خصنا نحصل على معادلة. يلا ورثت من اكبر درجة لاصغر درجة. 4 تي او كاري وزدت على تي او كاري، 5 تي او كاري وزدت على 4 تي او كاري، يعني 9 تي او كاري. نضرب على تي او كاري اقل درجة ناقص 6 تي ونقصت من 12 تي ناقص 18 تي. ها هي مشات. زيد 9 زائد 9 ناقص 9، هذا متقابل شحال بقات؟ زائد 9 تساوي 0. باش غنعمل 9 ها هي شحال تبقى؟ هي تي او كاري ناقص جوج تي زائد واحد تساوي 0. مزيان، وهذا الضرب هذا كيساوي 0 او هذا كيساوي 0. 9 عمره ما يقدر يساوي 0، اذا هو هذا اللي غيساوي 0. هذه كتكافئ لك تي او كاري ناقص جوج تي زائد واحد تساوي 0.
مزيان. وهذه راه مطابقة هامة، يعني تي ناقص واحد أوكاري تساوي صفر. نقدر نحيد أوكاري، يعني تي ناقص واحد تساوي صفر، يعني تي شحال كتساوي واحد. أنا لقيت تي، من لقيت تي وعوضها في التمثيل بارامتري وغتلقى اش. اذا تي شحال كتساوي واحد، يلا وعوضها. اذا اكس كتساوي جوج في واحد جوج، ايكال اش كتساوي واحد، وزاد اش كتساوي حتى هي واحد، واحد ناقص جوج ناقص واحد، اذا هي اش. وبالتالي اش هي نقطة تماس بين ماذا؟ بين المستقيم دلتا والفلكة اس. اذا هذا الشيء اللي كاين في الهندسه الفضائيه. قلت لكم سواء الوضع النسبي بين فلكه ومستقيم او الوضع النسبي بين فلكه ومستوى. هاد لي دو فيديو اللي قلت لكم ضبطوهم مزيان، ضبطوهم مزيان. كنأكد واش باغيين تنجحوا وضبطوا هاد الامور اللي كنقول لكم. اذا من بعد هاد الشيء غتبقى لنا الدرس ديال الاحتمال، غنخلي هذاك ان شاء الله تيقرب ليكزام ان شاء الله بواحد ان سومين بحال كل دي جور، وغنشرح لكم حيت باش ما يتنساش لكم. ودابا من في الليل ان شاء الله ابخي الفطور غادي سميتو عفوا اعزائي التلاميذ ديال البيوف، راه الامتحان هو هذا. نسيت ما درتوش لكم في الاول. اذا كما قلت لكم غادي ندير امتحان وطني وغادي نصحوا مجموعين ان شاء الله. يلا الله يوفق الجميع.